السلام عليكم ورحمة الله إخواني وأخواتي. هاد الحصة هادي إن شاء الله غادي نحاولوا نكملوا ليتود ديالنا ديال لاسينيسمون. آخر حصة كنا حبسنا كنظن في لابارتي 10 كنا هضرنا فيها على لي زاسومبلاج. كنا هضرنا افون من لابارتي 10 على لي زاسومبلاج ديال افيك اكسل ودرنا ان اسي افيك كوفاديس، وكنا لاحظنا ديك لا ديفيرونس اللي كاينه. كنا حسبنا لي دي بي اليمونتير لقيناهم كيحسبهم اكزاكت، لقينا بان او نيفو ديال يعني لو ديبي داسومبلاج لقيناه كيجيبو مزيان، ولكن لو برينسيپ داسومبلاج عنده حتى هو مزيان، غير هو لو شوا ديال لي ديبي في لاسومبلاج كيعطيه ماشي هو هذاك. من بعد كنكتشفوا انا كنت توصلت بواحد الدوكيومون من عند واحد الصديق، عطاني واحد دوكيومون نيت ديال كوفاديس، دونك كيبين لنا فيه هو هذا. دابا نبارطاجيه معكم ان شاء الله، حتى هو دابا نبارطاجيوه. ها هو كيعطيك في الاخر، كيعطي خلاص هذا ان دوكيومون اللي هو تري تري امبورطون، كيوريك كيفاش سي اون فورماسيون كوفاديس افيك ديال الغيزو. انا عمري ما شفتو هذا، اول مره كنشوفو. دونك كيفاش غادي دير لا ميثود، كيفاش كتبع زعما حتى الا بغيتي ما تتبعش مثلا مع الفيديو، كتبع افيك زعما الا فلتات لك شي حاجه كتقدر تولي تكملها بهذا لو فيشي هذا. غير هو في لافان ديالو جاي عاطي لي فورمول، بيان سور حاطين هنايا لي فورمول باش كيخدموا. كيقول لك هذا لو كوفيسيون دالونجمون، هذا فهمتيني، يعطيك كلشي لو كوفيسيون، ولكن كيجي للاخر ما دايرين والو حتى حاجه. هادرين على اساس ان لا سورفاس يعني لا فورمول سوبرفيسيال ديالنا بها باش كيخدموا. دونك كيديروا لي زاسومبلاج، وهادشي اللي كاين في كاع لي كور ديال لاسينيسمون على ما كنظن، على ما كنشوف انا، لان بزاف ديال الناس كيجيو يديروا لي ستاج وهذا كان ايبوليوهم، كنشوفوا بان كلهم كياخذوا هاد لا فورمول فقط. كيدير لي زاسومبلاج ديال الكوفيسيون دو رويسيلمون ديال ال وديال الاي وديال كلشي، وكيجي للاخر وكيطبق هاد لا فورمول هادي. هاد لا فورمول هادي كتاثر كيأثر عليها بزاف هاد لو كوفيسيون دالونجمون. هاد لو كوفيسيون دالونجمون كل ما طلع، كل ما الكوفيسيون كوريكتور كيهبط بزاف. كل ما هبط الكوفيسيون دو كوريكتور بزاف، كل ما لو ديبي كالكولي ديالي اولا لو ديبي كوريجي ديالي كيهبط بزاف. دونك كنسوز استيميه. دابا شوف فين كنا 0.01 ولينا في 0.08. حنا خسرنا 2 درجات ولا 3. دونك كاين بعض المرات الا طلع هذا لو كوفيسيون كوليكتور كوفيسيون دالونجمون، يعني الا طلع الكوفيسيون دالونجمون وهبط الكوفيسيون كوريكتور اوتوماتيكمون كيهبط. دونك بحال دابا هنا حنا درنا لاسومبلاج، شوف فين وصل 3.33. دونك سي اوتوماتيك كيزيد يهبط هذا. دونك هذا الكوفيسيون كوريكتور حنا حسبنا 0.12، دونك زاد هبط ليا هذا بزايد. دونك ولا هذا بريسك ميم غير ان سول ديبي. دونك سا مارش با. حنا هنا كنحسبوا لا سوم سي 0.12. علاش؟ حنا غادي نجيو لهنايا ونبداو بالفامو. هذا هو اللي كنت وعدتكم به، حتى هو ان شاء الله انا غنبارطاجيه لان خدا ليا بزاف ديال الوقت في السكان. راه 600 باج. هذا سي اون انسيكلوبيدي في لاسينيسمون، ان دوكيومون تري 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 انتريسون. غادي نبارطاجيوه ان شاء الله واستافدوا منه الى بغى الله. غير هو ان دوكيومون كبير بزاف، دونك نحاول الواحد يسيبلي داكشي اللي بغا منه. دونك هنا غادي نجيو نشوفوا بالنسبه لان ريزومي ان بتي كور صغيور، ان تري بون دوكيومون تاع هذا. كنظن راه ديجا موجود في لو جروب وفي هذا. سي ان تري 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 بون دوكيومون. دونك حتى هو غادي تجي غنجيو نقلبوا حنا او نيفو ديال لي باسان هنايا، ونجيو نهبطوا لتحت لي زاسومبلاج، نمشيو لي زاسومبلاج اون سيري. دونك ايديسيون ريشيرش، غنجيو لاسومبلاج سويفون اسومبلاج. دونك هنايا لي زاسومبلاج ديبون توتال اسومبلاج باسان اليمونتير عادي هادشي. دونك هنا غادي نجيو كيدير ان اكزامبل، كتلقى هنايا دونك لي سورفاس، دونك هذا بلس هذا. Donc le calcul selon le parcours le plus long dans le cas simple, donc c'est L1 plus L2. اييه غنكملو عادي. donc le groupement en parallèle عاوتاني كيشرح لو groupement en parallèle شنو عنده. كيجي لهنا اون رومارك، كيعطي واحد لا رومارك راه ما جاش وكتبها غير هكذاك، هادي راه قلب عليها. ce modèle de propagation des hydrogrammes conduit à des anomalies. هاد القضيه ديال لي هيدروغرام، هاد لو فامو دوكيومون كيشرح لك لي هيدروغرام كيفاش دايرين.
غادي تفهمهم مزيان من لي زيدروغرام. غادي تجيو لاباج كنظن الا بقيت عاقل 75 ولا شي حاجه بحال هكذا. غادي تجي لهنا، لا يا ربي مازال تحت شويه. غادي تفهموا هاد القضيه ديال لي زيدروغرام، وبالخصوص او نيفو ديال الباراليل. متى اون سيري ما كاينش فيه بزاف ديال المشاكل، فيه شويه ديال المشاكل، ولكن او نيفو ديال الباراليل راه قضيه ديال لي زيدروغرام جرافيك هذا مهمه جدا جدا، عندها علاقه مع لو طون دو كونسونطراسيون. غنوصلوا لها ونحاولوا نشرحوا. نجيو لو دوكيومون ديالنا نقلبوا. دونك قلنا اسامبلاج، اييه دونك الجروبمون اون سيري. دونك هذا لو شيما هذا نجيو بالنسبه لو سيري، نجيو لو جروبمون اون سيري. sur le schéma ci-dessous les bassins B1 et B2 sont en série. غير باش الواحد يعرف منين جاي هادشي، ما يطبقش غير لي فورمول. au point BC l'hydrogramme du bassin 1 arrive décalé du temps de parcours T AC. donc ACBC. donc كيجي قالك l'hydrogramme du bassin 1 arrive décalé du temps du parcours. donc temps du parcours ديال ACBC. donc ACBC donc هاد l'hydrogramme ديال الباسان الاولاني اللي هو A لA C كيجي ديكالي بارابور لهاد لو طون دو باركور الثاني et amorti par des pertes de charge sur le parcours AC. هذا بالنسبه له هو دابا هاد السيد هذا راه كيحلل منطقيا، ولكن لو بروبليم اللي كاين اللي هو ما ردلوش البال اللي يقدر يكون هو الا كانوا لي بيرت شارج هنا وصدق ليدروغرام ديال هذا كيخلط على هذا كيلحق عليه. دونك غادي نصدقوا داك الساعات. احنا نكملوا غير باش ما تلفوش، احنا نكملوا ليدروغرام. دونك امورتي باغ لي بيرت دو شارج، وإلا كان هنا امورتي باغ لي بيرت دو شارج عاوتاني غادي نذكروا عليها. il se combine avec l'hydrogramme du bassin 2 au point BC. اييه jusqu'à maintenant كلشي مفهوم. au point BC il en résulte l'hydrogramme permettant d'obtenir le débit de pointe QP au point BC. ما قالناش شي حاجه اللي هي صعيبه، عطانا غير كيشرح لنا شنو غيوقع. dans le modèle de Kako ce débit de pointe donc كيجي هابط كيشرح لك طق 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 طق. دونك هو قال لك الا كان هذا الهيدروغرام ديالو كيتعطل، يعني راه ما كيخلطوش لهذا لو بوين اللي هو بي سي هو الروجي، ما كيوصلوش اون ميم طون. علاش؟ حيت هذا فيه لي بيرت دو شارج. دونك هذا مزيان كيمشي، دونك كيكون هذا الماء اللي كيطيح في هذا الباسان كيكون مشى وصل ليكزوتوار، وهذا مازال عاد يلا لاحق. دونك بالنسبه لنا حنايا شنو غادي ناخذوا؟ حنا غادي ناخذوا الماكس في هادو. لوجيكمون كتاخذ غير الماكس فيهم. داكشي اللي كيقول لك حتى هو ابخي التخربيق كله ديال هذا كيجي رومارك كيقول لك سو دومين دو بروباغاسيون دي زيكدروغرام كوندوي ا دي انومالي pour les bassins en série. il peut arriver que يعني هاد لي باسان en série il peut arriver que لو ديبي اللي حسبتي يكون inférieur à الماكس في هادوك بجوج. شنو هو QP؟ سي لو باسان ايكيفالون، يعني الباسان ديال لاسومبلاج يقدر يكون inférieur strictement à الماكسيموم في الباسان كومبوزون دي باسان ايكيفالون. بي جي هو لو باسان كومبوزون لو باسان ايكيفالون. دونك الماكس في لي دو باسان، لان هذاك الباسان ايكيفالون مكون من دو باسان، دونك غيقول لك الماكس فيهم. دونك هنا شنو كدير؟ كتصدق عاطي الماكس في هذا وهذا، يعني لو ديبي اللي كاين هنايا اون سيري ما كديرش لا فورمول دو كاكو وكدير لاسومبلاج والسلام، نو كدير الماكس في هادو. الا كان لا فورمول دو كاكو يعني لا ريزولتونت ديال الفورمول دو كاكو انفيريور على الماكس في هادو، دونك كتعطيني الماكس فيهم. فهمتيني؟ ولكن لو بروبليم اللي كاين هو اللي قلت لك الا كان ليدروغرام، لان كاين هذه القضيه هذه كاينه عاوتاني كيشرحها في هذا في الكتاب ديال لاسينيزمون كيتشرح، كيقول لك اودي بان الا كان القضيه ديال لي زيدروغرام كنحاولوا نديروا تحليل، والا كان هذا فيه لو بروبليم وفيه لي بيرت دو شارج ولي كولمون ديالنا كيمشي ضعيف كيصدق هذا كيلحق على هذا، دونك راه نورمالمون دونك الكيو ريزولتونت كنشوفوها الا كانت ديك الساعات كنصدقوا دايرين هذا بلس هذا، غنشوفوا الكيو ريزولتونت ديالنا الا كانت كبر من هذا بلس هذا راه كنعطيوها هي، كانت صغر منهم ما كنديروش غير هذا بلس هذا، كنصدقوا دايرين ما كنصدقوش دايرين غير الماكس، كنصدقوا دايرين هذا بلس هذا. وهذا هو لو كان اللي كاين هو هنايا عندنا حنا هنا. دونك كنتفاداو كاع المشاكل. شنو كنديروا؟ كنجيو كنقولوا الا كنا اون سيري غتعطيني الماكس
ما بين الكيو ريزولتونت ديال يعني ديال لا فورمول كاكو يعني ديال لاسومبلاج وما بين لاسومبلاج ديالهم بجوج. حنا ما نقصروا عليها والو. علاش؟ لان اصلا شحال ديال الفرق ديال الدي بي ما بيناتهم. انا نعطيك شحال ديال الفرق. دونك هذا موان هذا تعطيك سي 0.03 سي دو فوا ريان. وانا هنايا كنكون حليت المشاكل ديالي او نيفو ديال لا شارج ولا اي حاجه اي بروبليم اي بيرت شارج تقدر توقع لنا غدا بعد غدا في القادوس ديالنا ما يكونش عندنا مشكل. هذا بالنسبه لي اون سيري. رانا اللي اون باراليل هو اللي الشريف ديالهم اللي صعيب. دونك هذا اللي اون باراليل واخا تعياو ما تقلبوا ما غاديش تلقاو هنايا شي حاجه اللي هي مفيده جدا لان داك الشيء محدود جدا جدا جدا. غادي تلقى هنا دون لو كا on prendra كذا pour les bassins en parallèle il peut arriver que دابا بحال هذا ما فسرش مزيان ما حللش مزيان عادي هادشي. انا نوريكم غتلقاو دوطخ دوكيومون دي كور ديال دي بروف وحدين اخرين اللي ما عاطينش كاع ميم هادشي كيعطيو غير بحال الكوفاديس. دونك bassin en parallèle il peut arriver que le QP est supérieur strictement à la somme ديال QPJ donc ce qui est impossible car au pire les hydrogrammes sont en phase. يعني en phase يعني au pire غادي يتلاقاو بجوج في لو ميم يعني في لو ميم طون بجوج بهم غادي يخويو في الروجي في لو ميم طون avec même intensité تقريبا كلها ولا انتونسيتي ديالو على حسب الباسان شحال فيه ديال لا سيرفاس وديال شحال كطيح فيه ديال الشتا. دونك دون سو كا اون برون كيو بي ايغال لا سوم ديال كيو بي جي. دونك هو هادي راه عنده الصح ولكن لو بروبليم هو انه عطانا غير كا واحد ما عطاناش كاع لي كا. دونك هنا كيقول لك سي لا سوم ديال كيو بي جي. احنا غادي نرجعوا هنا خلاص مفسرين مزيان القضيه ديال اون باراليل. هنا افيك دي زيدروغرام عطاو 3 كا سوا لو تي سي 2 يعني اصغر واحد كيسبق تي سي 1 او لا كيجيو بجوج بهم اون ميم طون او لا العكس ديال هادي يعني لو غران تي سي كيسبق لو تي سي 2 بحال هكا. دونك كيعطيو 3 ديال لي كا ولكن راه نورمالمون الا رجعتي لهنايا كيشرح هاد لي زيدروغرام كيفاش سي لا بوينت كيو بي 2 يعني هنا ها هي كيو بي 2 دو اش 2 هاد لا هوتور هادي سو برودوي ا لانستون où se manifeste celle de H1 la pointe de l'assemblage HR sera égale à la somme des débits entrants. دونك هادشي اللي قالنا صديقنا هنايا ولكن هادشي اللي قال فقط ما زادش كمل بان راه كاين نقدروا ناخذوا الا كان هادو كيجيو اونسومبل بجوج بهم هي هادي اللي كيقول لك سي لا سوم ديال لي ديبي اونطرون وكاين الا كانت وحده فيهم ديكاليه دونك كناخذ الماكس. ها حنا جايين si l'envisage enfin une hypothèse opposée à la première de la pointe QP2 de H2 se produise largement après la manifestation de QP3 figure 34. L'assemblage H1 restera en tout point inférieur à l'horizontale passant par QP1. Ces trois hypothèses limites دابا هو عطاك كل لي trois hypothèses خصكم تقراوهم باش تفهموهم. راه الاغلبيه الماكس فيهم او لا لاسومبلاج او لا لي دو زعما لا سوم ديالهم لي دو. دونك ها هي لا كيو ريزولتونت. هو كيقول لك شنو هاد اون باراليل خاص تكون اوبليغاتوارمون كيو بي ريزولتونت او لا الكيو بي ديال لاسومبلاج خاصها تكون اونتر كيو بي ماكس او لا سوم. يعني سوا غادي ندير كيو بي ماكس. شنو يعني كيو بي ماكس؟ يعني غادي ناخذ الماكس ديال داك لي كيو بي او لا غادي يعني ديال لي كيو بي ديال لي 3 كيو بي يعني ديال الكيو بي ديال لاسومبلاج ولا واحد في هادوك لي باسان ديال لاسومبلاج او لا كنديروا لا سوم ديال هادوك لي كيو بي ديال لاسومبلاج ديال لي دو باسان. دونك ها حنا نجيو نفسر لك هنايا نجيو لا فورمول ديالنا حنا هنايا. دونك لا فورمول ديالنا هنا كتقول لك الا كان ديفيرون دو 1 دونك شنو غادي دير؟ دونك انا هنايا سي اوتوماتيكمون بالسيف عليا اضطريت انني كنقول لهم بان الا كان هاد لو ديبي اي سوبيريور او ايغال لان ضروري غادي يكون سوا ما بين سوا كبر او لا قل. دونك سوبيريور او ايغال ك 7 بلس ك 8 يعني الا كان كبر منه الا رجعنا لهنا دونك سو كي ني با نورمال. دونك كيو ديال ريزولتونت كبر من لا سوم ديالهم
ما يمكنش، دونك خصها تكون ضروري اصغر منه. الا كانت كبر، لنفرض ان هاد كيو ريزولتونت كبر من لا سوم ديال كيو بي، دونك حنا كناخذوا كيو بي اللي هو لو مينيموم بالنسبه لنا، يعني كناخذوا لا سوم ديال كيو بي. دونك الا كان هذا بلو هذا سوبيريور ايغال ا لا سوم، دونك كتعطيني لا سوم لا فالور ريزولتا شتيها، دونك كانت تيست لوجيك لا فالور سي فري، دونك كنعطيو لا سوم. الا كان ما كبرش من هذيك، دونك شنو كناخذو؟ كندوزو للوكا الثاني عاوتاني فيها دو كا. الا كان ما كبرش شنو كنشوفو؟ كنشوفو داك لا ريزولتونت ديالنا ديال لاسومبلاج، كنقولوا له واش الا كان سوبيريور ايغال عاوتاني، دونك هي الا كانت سوبيريور ايغال كيو بي ماكس، دونك الا كانت قل من هادي كبر من هادي دونك كتعطيني هادي، كانت قل من هادي وكبر من هادي، دونك شنو غادي دير؟ غتاخد دونك الماكس في هادو بجوج، او لا الا ما كانتش اعطيني لا فالور سي فري اي لا فالور سي فو. دونك الا كانت بلاتي تيست لوجيك، الا كانت جي نف يعني لو ديبي d'assemblage est supérieur ou égal à max ديال هادي بلس هادي اللي هي ديال لا كونديسيون، ها هي لا كونديسيون ديالنا كو ريزولتونت supérieur ou égal دونك الماكس ديال لي دو ديبي الا كان كبر منهم، دونك شنو غتعطيني؟ غتعطيني جي نف لا فالور سي فري، والا كانت صغر منه غتعطيني الماكس فيهم. المهم حنا دائما كنطيحو غادي نبقاو داك الساعات في هاد لوكا الماكس هنا ولا سوم في هاد لوكا من هنايا. ولكن هنا الا بغيتو تفهموا هادشي هذا راه خصك تقرا هادشي كله، راه دايرين دي زيكزامبل هنايا، اكزومبل لابليكاسيون اسامبلاج اون باراليل، راه الباراليل مفهوم. اون سيري هنايا الصراحه ما كيديفينيوش مزيان اون سيري، كيجي كيخليها لك فاغ حتى هو، كيجي لهنايا كيقول لك lorsqu'il s'agit d'assemblage en série les difficultés ne sont pas exagérées، يعني كاينين دي difficultés، les évaluations successives des valeurs équivalentes دا s'effectuent sur la base ديال هذاك، كيقول لك هذه هي القاعده اللي كاينه، يعني لا سوم ديال كذا كذا لو كوفيسيون دالونجمون هو كي كونت. هادشي هذا ديال الكوفيسيون دالونجمون راه شارحو لك الفوق، يعني خصك تقرا من الفوق، راه كاين دي زيكزامبل هنايا، وكيجي في الاخر هنايا كيقول لك اودي il est donc essentiel avant toute délimitation des bassins élémentaires de bien esquisser l'ossature des réseaux en se fondant sur les deux principes suivants. كيبدا كيشرح لك كيفاش دير لا ديليميتاسيون ديالك الا بغيتي تكون راه عندها علاقه مع لا بونط، علاقه مع لي غرون يعني لي باسان كيفاش دايرين، مع لا بوتونسياليتي ديال لي باسان، يعني كيفاش كتشوف انت مثلا داير ماشي غير مدوز واحد الريزو غير هكذاك وانت ما عارفش الماء اللي غيخوي فيه كيفاش داير، ولا واش ربما يجيو يجيو عندك شي ما كيجي من لي تروطوار، عندك مثلا دي سيرفاس اللي هما كاينين بيرميابل وكاين لي سيرفاس امبيرميابل، هاد المسائل كلهم مشروحين هنايا. حنا داكشي علاش او نيفو ديال لي اون سيري حنا ملي كنكونوا خدامين هاد المسائل كاع ما كندخلوش في الديتاي ديالها اون سيري، دونك ما كنصدعوش راسنا، كنجيو نحسبوا لو باسان ديالنا اللي هو نحسبوا الامور ديالنا بكاكو عادي، يعني بلا فورمول سوبرفيسيال، ولكن كنجيو ونحاولوا على الاقل الواحد يحلل غير بهاد لي كورب هادو ديال كيف ما كيتسموا هاد لي كورب ديال لي زيدروغرام ديال لو طون ديال الباركور. دونك كتقول على لو كا لو بلو ديفافورابل زعما هو انهم يصدقوا كيتجمعوا لك لي دو، لان اون سيري راه اوتوماتيكمون كيتسمى هاد الباسان بلس هاد الباسان، راه بحال الالكتريسيتي كتقول بان الا كانوا اون سيري راه هذاك بلس هذا، ولكن زعما راه اللهم سور استيمي ولا يجيك سوز استيمي بحال هكذا، يعطيك شي حاجه ضعيفه او لا غدا بعد غدا كيبقاو لي بيرفورمانس ديال لا كوندويت ما كتبقاش كيف كانت. دونك اللهم هذا 0.12 مع العلم ان راه ما كاينش شي فرق كبير. هذا هو المشكل ديال سي كوفاديس، وانه ما كياخذش بعين الاعتبار هذا الشيء.
صراحه الله خصنا نديرو ان اكزومبل نشوفوا هنايا او نيفو باراليل. انا مأكد ان تا او نيفو باراليل ما كيعطيش لا ميم شوز لان محدود جدا في يعني كانت كراها مكتوبه هنايا في داك الدوكيومونطاسيون اللي غنبارطاجي لكم ان شاء الله. راه عندنا هنايا دوكيومونطاسيون ديال كوفاديس عادي جدا بحالو بحال لي كور. كاين دوطخ كور هنايا عندي هذا ديال لينسا ديال شي حاجه ام بي اف شي حاجه ديال فرنسا واصل البارتي ديال لاسومبلاج édition recherche شوفوا assemblage هنا les assemblages au niveau ديال اون سيري حتى هو كيعتبر بان لا فورمول سوبرفيسيال هي كي فا فير لافير. انا ما متفقش معاه بيان سور لان كاينين ديك ليكسبيريونس كتبين لك بان ما خداماش هذيك القضيه ديال لا فورمول سوبرفيسيال. ولكن او نيفو ديال الباراليل هنايا ابارامون دار ان بتي ايفور وصل للكالكول هنايا ديال هذا كيقول لك لو كالكول انسويت في بار لا ميثود سوبرفيسيال. دونك هنا كيقول لك الباسان دونك بي في 1 2 يعني هذا هو لاسومبلاج. شنو هو سي بي في 1 فوا لو ديبي ديال كيو بي في 1 بلس مقسوم على هادي دونك لا بونت لو كالكول دونك هنا لو باسان celui ayant le plus grand débit. دونك au final كيقول لك اودي لو ديبي الا كنا اون سيري راه لو ديبي ديالنا سي كيو 1 بلس كيو 2 يعني هذا بلس هذا راه اون باراليل. الله ينعن الشيطان لاسومبلاج اون باراليل كنهضر على اون سيري. دونك انا كنهضروا على اون باراليل. دونك لو ديبي supérieur strictement à Q1 plus Q2 alors que donc عطيني هي هذيك لا فورمول اللي راني داير انا. دونك هادي عنده بالنسبه لي انا عنده قضيه صحيحه ولكن راه واخد غير كا واحد يعني ما واخدش كاع لي كا. ولكن واخا هكذاك كتلقى كاين اختلاف كبير ما بين لي دوكيومونطاسيون بحال هادو. ولكن العمده على هادي الا قريتي هذا مزيان وقلبتي على دوطخ شوز باش تكمل راه مزيان. ما تاخذوا دي بي اف او لا دي كور اللي هما غاسومبلي شويه من هنا. راه هاد لي كور هادو كلهم راه بحال دابا هذا غاسومبلي فيه شي حاجه صحيحه وفيه شي حاجه بالنسبه لي انا ما قداماش. داكشي علاش نصيحه زعما انا من عندي نصيحه لله الواحد لي فورمول واضحين الواحد ما يمشيش يخدم بكوفاديس بحال هكذا ما كاينلاش باش تخرج نتايا لان مع العلم ان لابليكاسيون بحد ذاتها ساهله جدا. دونك كتقدر تجي نتايا لهنايا تشونجي لي كوندويت نتا لو كالكول غادي ديرو هنايا وغتشونجي لي كوندويت تشونجي. انا بيرسونيلمون ما كنديرش لي كالكول او نيفو ديال كوفاديس ولا ميم مونسورا عندي لي دو ما كنخدمش بهم يعني لي كالكول ما كنحاولش نديرو بهم. و ميم لي كالكول ديال التيراسمون زعما اللي ممكن يخرجهم لك الصراحه هذوك ممكن يخرجهم لك هو يعني الا قديتي لو بروفيل ديالك في الاول دافونس قديتيه مقاد مزيان وهذا دونك تقدر تخرج منه لي تيراسمون. انا بيرسونيلمون ما كنخدمش بهم يعني عندي دي فيشي اكسل ديالي مجربين كنخدم بهم امبيكابل. الحصه الجايه ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا ديك ساعات الفونكسيونمون ديال الكالكول تيراسمون ديالنا في الفيشي اكسل ونحاولوا نديروا ان سي عاوتاني بمونسور بكوفاديس ونشوفوا الفرق واش كاين فرق كبير ولا واخا هو ماشي مشكل او نيفو ديال لي تيراسمون ما كنختلفوش نقدروا لي تيراسمون ماشي شي حاجه اللي مهمه بزاف زعما ماشي بحال لو ديمونسيونمون الا غلطنا فيه نقدروا نديروا شي كارثه. اما التيراسمون محسوب عادي يعني ميم نغلط فيه بواحد غير ما نعطيش حاجه قليله يعني او كور دي طرافو راه داك لونتربرونور دار شي حاجه كيتخلص فيها ما دارهاش راه ما كيتخلصش فيها. دونك ماشي شي حاجه اللي غراف اللي نقدروا نحكروا عليها. ولكن انا بالنسبه ليا لو ديمونسيونمون اي لا كونسيبسيون ديال لا كوندويت ما نحطش شي كوندويت اللي تكلفني بزاف اون ميم طون ما نديرش شي كوندويت عاوتاني اللي سو ديمونسيوني او لا سور ديمونسيوني بزاف. سور ديمونسيوني كاين شحال من واحد غادي يقول لي واه انت راك كبرتي ولكن انا كنقول له بان انا بشحال كبرت ب 0.03 بارفوا كاع ما كيكبر والو كيكون داكشي ضعيف بزاف بزاف بزاف. وكنشكركم على المتابعه والحصه القادمه ان شاء الله نكملوا نشوفوا لي تيراسمون ونحاولوا نديروا دي زيكزامبل ديال لي كالكول ديال لي زافوميتري ديال لا شوسي وديال ونكملوا بعدا بلوتو لابياج ديالنا اللي راني ناسي حطينا هذا بقى لنا نحطوا لي زافالوار ولي غري وهذا نشوفوا لي برينسيپ واخا داكشي ساهل
ماشي شي حاجه اللي صعيبه. غادي نحاولوا نشوفوا داك ساعات البرانسيب كيفاش كيتحطوا، وفين كيتحطوا لي زافالوار، وفين نقدروا نحطوا لي غري، وكل حاجه نعطيوها الوقيته ديالها. وكنشكركم على المتابعه مره اخرى، والى الحصه القادمه.